Salut tout le monde, اليوم ان شاء الله باش نفهموا الكونسيبت نتاع layout inflator. layout inflator هو كلاس abstract يعمل conversion تاع دي فيشي XML en view objet. دونك ناخدو اكزامبل. عندي لهنا فيشي XML وفي وسط الفيشي فيها بوطون view، يعني مثلا نسميها custom layout دوت XML، ولهنا بوطون view ولا text view par exemple. وعندي لهنا activité XML نتاعها، وفي وسط XML عندنا linear layout. هذه activity main دوت XML. انا نحب نزيد الفيو هذه الاكتيفيتي نتاعي. كيفاش نجم نزيدها عن طريق layout inflator. layout inflator شو باش نعمل بالضبط؟ باش يجي كونفيرتي الفيشي نتاعك XML en view objet، ومن بعد نزيدها للاكتيفيتي main دوت XML. دونك كيفاش تصير لوبيراسيون هذه؟ عن طريق ميثود inflate. قلنا layout inflator يجي كونفيرتي فيشي XML en view objet. وبعد انا نحب مثلا نزيد الفيو هذه اللي هي موجودة في custom layout في فيشي سيباري، نحب نزيدها للفيو نتاعي الاكتيفيتي نتاعي. دونك نستعمل layout inflator عن طريق الميثود inflate تصير لوبيراسيون هذه. خلينا نمشيو للبراتيك ونفهمو اكثر layout inflator. دونك هذا بروجي فيد، باش نجي لهنا الاكتيفيتي مين دوت XML ونعطي لللينير layout هذه ID par exemple main layout. ومن بعد نجي لهنا للlayout ونزيد layout اخرى، دونك new XML layout XML file ونسميه مثلا my custom layout. كليكي finish ونجي لهنا في بلاصة اللينير نبدلها مثلا text view. باش نعطي text مثلا hello world، نبدل add to wrap content. دونك نحب نزيد الفيو هذه للاكتيفيتي نتاعي. نجي لهنا من activity دوت جافا ريكوبيري layout نتاعي اللي هي اللينير هذه تاع الاكتيفيتي main دوت XML. linear layout gotta find view by ID dot main layout. نجي نعمل layout inflator اللي هو باش يعمل لي لوبيراسيون تاع الكونفيرسيون والاتاشمون. دونك abstract class منجمش نعمل انستونس منه، باش نستعمل ميثود get layout inflator باش نجم نعمل انستونس من layout inflator. ومن بعد قلنا نستعملو الميثود inflate باش تعمل لي لوبيراسيون نتاع الكونفيرسيون والاتاشمون. الميثود هذه تطلب مني 3 حاجات. تقول لي الفيشي اللي تحب تعمل لها كونفيرسيون والاتاشمون وهي my custom layout اللي فيها text view. دونك نجي لهنا r دوت layout دوت والاسم اللي عطيتو للفيشي اللي هو my custom layout، resource r layout باسم الفيشي. ثاني حاجة باش يقول لي لشكون تحب تتاشيها، نحن نحبو نتاشيوها الاكتيفيتي نتاعنا. دونك نجي لهنا linear layout هذه
نحطها لهنا، معناها باش نتشاها لهنا بالضبط. كاني جيت عملت هكا كوبيي كولي، هكا عملت بالضبط. اخر حاجه، اخر ارجيومون باش تقولي لهنا باش يكون ارجيومون بوليان ترو اور فولس. تحب تزيد اللي اوت هذه الفيو هذه لللي اوت اللي نحنا حددنا اللي هي الاكتيفيتي نتاعنا ولا لا؟ كان نحط لهنا مثلا ترو باش يزيدها، سي نحط فولس مش باش يزيد. كان نقراو لهنا attach to root، الروت نتاعنا هو اللينير لي اوت هذه، يعطينا اي دي. دونك نجي لهنا قلنا الانفليتر باش يرجعنا فيو، دونك باش يرجعنا فيو اوبجي. اكزيكوتي اوكي ونشوفو الريزولتا. شوف لهنا الفيو اللي عملناها لهنا تكست فيو فيها تكست هيلو وورد، زادها للاكتيفيتي. كنجي نبدل هنا ترو نردها فولس، ماهوش باش يزيدها. دونك فما طريقة أخرى نجم نزيدها، نجي لهنا لينير لي اوت هذه اللي عملناها دوت ادد فيو، ونزيد الفيو نتاعي اللي عملنا الكرياسيون تاعها. ننزل اكزيكوتي ولهنا نجم نحط نول. شوف لهنا كيفاش زاد الفيو اللي عملناها سيباري اللي هي هذه.